صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا حفيظ يا رقيب احفظ نفسي وجسدي وأهلي ونعمي من العين والحسد. طهر قلبي من الغل واكفني شر كل حاسد وحاقد سرا أو علانية عليك توكلت وأنت خير الحافظين. اللهم يا حفيظ يا رقيب احفظ نفسي وجسدي وأهلي ونعمي من العين والحسد وأهلي ونعمي من العين والحسد. طهر قلبي من الغل واكفني شر كل حاسد وحاقد سرا أو علانية عليك توكلت وأنت خير الحافظين. اللهم يا حفيظ يا رقيب احفظ نفسي وجسدي وأهلي ونعمي من العين والحسد. طهر قلبي من الغل واكفني شر كل حاسد وحاقد سرا أو علانية عليك توكلت وأنت خير الحافظين. اللهم يا حفيظ يا رقيب احفظ نفسي وجسدي وأهلي ونعمي من العين والحسد وأهلي ونعمي من العين والحسد. طهر قلبي من الغل واكفني شر كل حاسد وحاقد سرا أو علانية عليك توكلت وأنت خير الحافظين. اللهم يا حفيظ يا رقيب احفظ نفسي وجسدي وأهلي ونعمي من العين والحسد. طهر قلبي من الغل واكفني شر كل حاسد وحاقد سرا أو علانية عليك توكلت وأنت خير الحافظين. اللهم يا حفيظ يا رقيب
احفظ نفسي وجسدي وأهلي ونعمي من العين والحسد وأهلي ونعمي من العين والحسد طهر قلبي من الغل واكفني شر كل حاسد وحاقد سرا أو علانية سرا أو علانية عليك توكلت وأنت خير الحافظين. اللهم يا حفيظ يا رقيب احفظ نفسي وجسدي وأهلي ونعمي من العين والحسد طهر قلبي من الغل واكفني شر كل حاسد وحاقد سرا أو علانية سرا أو علانية عليك توكلت وأنت خير الحافظين. اللهم يا حفيظ يا رقيب احفظ نفسي وجسدي وأهلي ونعمي من العين والحسد وأهلي ونعمي من العين والحسد طهر قلبي من الغل واكفني شر كل حاسد وحاقد سرا أو علانية سرا أو علانية عليك توكلت وأنت خير الحافظين. اللهم يا حفيظ يا رقيب احفظ نفسي وجسدي وأهلي ونعمي من العين والحسد طهر قلبي من الغل واكفني شر كل حاسد وحاقد سرا أو علانية سرا أو علانية عليك توكلت وأنت خير الحافظين. اللهم يا حفيظ يا رقيب احفظ نفسي وجسدي وأهلي ونعمي من العين والحسد وأهلي ونعمي من العين والحسد طهر قلبي من الغل واكفني شر كل حاسد وحاقد سرا أو علانية سرا أو علانية عليك توكلت وأنت خير الحافظين. اللهم يا حفيظ يا رقيب احفظ نفسي وجسدي
وأهلي ونعمي من العين والحسد. طهر قلبي من الغل واكفني شر كل حاسد وحاقد، سرا أو علانية، سرا أو علانية. عليك توكلت وأنت خير الحافظين. اللهم يا حفيظ يا رقيب، احفظ نفسي وجسدي وأهلي ونعمي من العين والحسد، وأهلي ونعمي من العين والحسد. طهر قلبي من الغل واكفني شر كل حاسد وحاقد، سرا أو علانية، سرا أو علانية. عليك توكلت وأنت خير الحافظين.